السلام عليكم يا الدراري، انا جيتكم بواحد الخبر واعر. بلاتي نشوفوا هذا الخبر هذا، وهو وليد الركراكي. وليد الركراكي قال لك اسيدي احسن entraîneur في المغرب السلام عليكم يا الدراري، انا جيتكم بواحد الخبر واعر. بلاتي نشوفوا هذا الخبر هذا، وهو وليد الركراكي. وليد الركراكي قال لك اسيدي احسن entraîneur في المغرب، افريقيا، في العالم. يستاهل وليد الركراكي يكون احسن entraîneur. الصراحة وليد الركراكي رفع رايه المغرب، رفع، بين الشغل كيفاش داير، بين الخدمة ديالو. احنا نشوفوا الفيديو ديالو شنو كيقولوا على وليد الركراكي. شي حاجة راه.